اجت الشتوية واجا البرد واجت الفلونزا واجت القحة والرشح. ففي عندكم هاي الشاي على ليمون مع فيتامين سي. طبعا بيجي على شكل اكياس صغيرة، في 20 كيس. بتستخدموا باليوم كيس، بتحطوه ب 150 مل مية سخنة وبتحركوهم وبتشربوهم. كثير كويس من الدائم. وفي كمان عندكم نفس الاشي هنا حبوب من الزنك وفيتامين سي وفيتامين دي. طبعا هاي الحبوب بتكون حبوب بتنمص، بتحطيها بالثوم وبتمصوها لحد ما تخلص. كمان كثير كويسة، وهي فراي من الجلوتين وفراي من اللاكتوز. كثير كويسة كمان للرشح وللبرد وللفلونزا. وبنستخدم 2 باليوم، كل يوم حبتين من هاي. طبعا هي سعرها 2 € و25، وعندكم الشاي ب€1.45 بالدائم.